الله يسعد لي أوقاتكم يا رب. رح نعمل اليوم سلطة البروكلي مع اللبن كتير طيبة. نقدر كمان نضيف معاها الجوز. منقطع خيارة كبيرة، زائد نبرش حبتين جزر، بنفرم حبتين تفاح، كوبين من البروكلي، 4 حبات من الفلفل الألوان، 6 أسنان من الثوم، حبتين من البصل، بنفرمهم وبنجهزهم. لنعمل الصلصة بحاجة لنص كوب عصير ليمون، ربع ملعقة صغيرة ريحان مجفف، ملعقة صغيرة زعتر الأوريغانو، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، ربع كوب من زيت الزيتون. نخلط المكونات مع بعض ومنضيفها فوق الخضار المفروم ومنقدمها. نقدر نقدم معاها جوز المفروم كمان. إذا ما حبينا مع اللبن منقدمها مع المايونيز. هي مع اللبن بتعطي نكهة صحية أكتر وبتعطينا إحساس بالشبع. طريقة موجودة بصندوق الوصف.